السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا شباب، إن شاء الله بخير. وياكم أخوكم حسين الغانمي. اليوم حكمل شرح ال respiratory problems respiratory problems اللي هو احنا عندنا الكف حاليا، المحاضرة الثانية. كح. أه بالديسكربشن موجود قناتي على التليجرام بها ملازم، تقدرون تتواصلون على الانستغرام إذا عندكم أي سؤال. القحة يقول لي الكافينج is a productive reflex action body defense mechanism. الكحة هي وسيلة دفاعية يسويها الجسم على مود من يجي هذا الكائن الغريب يدخل المجرى التنفسي، تمام، ويصير تهيج، فالجسم يطرحه على مود يرجع التنفس طبيعي. فالكحة أو الكف هي وسيلة دفاعية. Most cough presenting in the pharmacy will be caused by viral respiratory tract infection. يقول أغلب الكيسات اللي تجينا بالصيدلية، يعني الناس اللي يقحون عندهم كف، سببها فايرال، فيروس، يعني سببها فيروس. They will often be associated with other symptoms of the cold. يعني لهم مثل ما تقول الكف ما يجي وحده، يجي يعني مرتبط ويا symptoms ثانية اللي هي sneezing, decongestant, الفيفر إلى آخره. الكف can be prescribed as either productive chesty or non-productive dry، أو يسمونه تايت أو يسمونه تيكي. القحة يقول يا أما تنوصف كبرودكتيف، يعني تكون رطبة بها بلغم. هنا إذا بها بلغم احنا لازم نعرف يا لون البلغم. قلنا إذا وردي فاتح، مشاكل بالقلب، إذا زنجاري، ممكن سرطان، إذا دم فريش ما بي شي ممكن أكو مثل جرح أو إلى آخره. إذا أخضر أو أصفر بكتيريا، إذا أبيض فيروس، تمام، أو حساسية. فهاي الأشياء لازم نعرفها. كذلك القوام مال البلغم، تمام. هذول الجرين بكتيريا، الوايت فيروس فيرال انفكشن، الريد تكون قلنا اكو إصابة، والبراون أمراض بالرئة. هنا هذا اكو دكتور أجنبي، اوكي، فد صفحة موجودة على الفيسبوك، نفس الحكي اللي حكيته هو حكي، بس هنا كاتب مخلي له صور color of بلغم. كاتب لي هنا هاي الصورة اللي هي تكون بينك وفروثي. فروثي مثل ال شلون بالعربي فروثي؟ مثل الرغوة، صاير مثل الرغوة، اوكي، مثل ما تشوفون شكله مثل الرغوي، ولونه بينك. فيقول لك هذا ممكن بولمنري أديمة. أو هذا الشكل مثل ما تشوفوه يكون لونه براون، ممكن يقول لك هذا نيموني. أو هذا الشكل لونه أبيض، أبيض على جوزي إلى آخره. أو هذا الشكل البلاد البي دم، ممكن يقول لك هذا سرطان أو تيوبركلوسس. أوكي، فهيك مجرد هاي يعني الاطلاع على مود تصير تكون فكرة عن الموضوع. تمام، يقول لك however many patients will say that they are not producing symptoms, although they go on the say that they can feel it on their chests. يعني اكو بعض المرضى يجوك يقول لك احنا يعني قحواتنا ما بيها بلغم، بس احنا نحس البلغم موجود بصدرنا هيك، اوكي، يحس بيها، يشعر بيها. In these cases the cough is properly productive. يعني يجيك للصيدلية يقول لك انا اقح، بس قحت ما بيها بلغم، بس احس مثل الفتشي هيك بصدري، مثل البلغم، مثل الفتشي هيك، تفهمني؟ هيك يحكي لك. فهاي معناتها بلغم، تعامل وياها كمعاملة البلغم. فيقول لك انت يعني العلاج مالها برودكتيف. فحكي لي على القف. يا ما يكون اكيوت اللي هو اقل من 3 اسابيع. كح تكون اكيوت 3 اسابيع تجيك، او اقل من 3 اسابيع، يعني في اسبوعين، 10 ايام، 15 يوم، تمام. تكون اكيوت حادة. او تكون سب اكيوت اللي هي تكون 8 اسابيع، تقريبا شهر ونص هيك شيء، سب اكيوت. او الكرونيك مزمنة اكثر من 8 اسابيع، يعني تقريبا شهرين هيجي. هاي كرونيك يسمونها مزمنة. ايتولوجي الاسباب احنا قلنا فيروس،
اوكي، كلها فيروس 90% من الكيسات من upper respiratory tract هي بسببها فيروس. اوكي، وقلنا كورونا فيروس، انا فيروس، الى اخره. يقول 10% بس من الكيسات ممكن بها بكتيريا، وكل البكتيريا هن معروفات هذولي: ستافيلوكوكس، تربتوكوكس نيمونيا، هيموفيلا، هيموفيلاي، وكليبشيا. هاي البكتيريا هيك لازم تعرفوها، يعني كليبشيا، ستربتوكوكس، ستافيلوكوكس، هيموفيلاي. هذول يعني هم يسببون يعني قحة. حاجي لك هنا أنا يقول لك cases with cough، هذه حاجي لك عليها، يعني انه اكثر الاشياء اللي تجيك بالصيدلية القحة، يعني يجيك خلينا نقول 90% من اللي يجوك عندهم قحة بالصيدلية هذول سببهم فيروس. اوكي. أه يقول لك تقريبا نسبة خلينا نقول 6% ممكن عندهم upper respiratory tract syndrome، على سبيل المثال حساسية، برونكايتس، التهاب، بوستينيال ربس اللي هو هذا اللي يجيك يقول لك والله اني احس انه ابلع المخاط مالتي. اوكي، بوست نيزل درب، انه يبلع مثل المخاط مالته. الا يكلي الغير شائع ممكن فنقول 2% منهم يجوك عندهم ربو، عندهم نيمونيا، عندهم كروب اللي هو هذا الصوت الديكي صاير، او بسبب الايس اي انهبيترز. اكو ادويه مال الضغط يسمونها ايس اي انهبيترز، اشوفكم اياها. مثل كابتوبريل، عفوا، كابتوبريل وإنابريل. هذول يقول لك تقريبا بنسبة، يعني خلينا نقول 10% اللي ياخذوها ممكن يصير عندهم كف، قحة. واضحة؟ 10% من اللي ياخذوها ممكن يصير عندهم قف. تمام. فحاكي لك very unlikely، الغير شائع، ممكن فنقول نسبة 1% من اللي يجوك اللي عندهم قحة عندهم ممكن أمراض بالقلب، عندهم تيوبركلوسس سيل، سرطان، آه، شو اسمه جاسترو intestinal تراكت، هذا اللي يسمونه هذا جاسترو، الجاستروفيجال ريفلكس ديزيز. هذا اكو يعني شنو، اكو الجيرت يحرقه بالمعدة بسبب الحموضة، زيادة الحموضة بتصير بالاستومك، فيصعد هذا الحامض يروح على الايسوفيجاس، فيصير مثل التهيج والألم فيقح. فهذا يقول لك هم يعني احد الحالات، بس هو اكثر شيء شائع هو الفيروس. واضحة؟ تمام. clinical features of acute viral cough. يعني شلون تعرف انه اكثر شيء هذه القحة سببها فيروس؟ يقول لك تكون sudden honest. احنا قلنا انه الاعراض اللي تكون sudden هي اعراض شنو؟ اعراض الفلو. يقول and associated with fever symptoms production is العفو. Associated fever symptoms production is minimal and the symptoms are often worse in the evening. يعني يجيك يقول لك يابا والله انا عندي قحة تصير اغلب شي بالليل. اوكي، عصر هيك بالليل تزداد هاي القحة، فهاي القحة سببها فيروس. اوكي، وتخلي معلومة عندك، اللي يجيك يقول لك والله انا القحة ما تجيني بس بالليل، هذا عنده تحسس لازم تعطيه هيستامين. تمام. يجيك يقول لك انا القحه مالتي تزداد بس بالليل، وانت لازم تساله، يعني يقول لك انا عندي قحه، انت لازم تسال على قحه هي بلغم لو ناشفه وحدثت له يعني فجاه هيك بدون اي شيء، بدون اي اعراض صارت له، لو شلون، او وياها اعراض. لازم تسال ايش قد صار لها القحه، لازم تسال شنو لون البلغم اللي موجود شكله، لازم تسأل هواي أسئلة، إنه القحة هاي تصير بالليل بكل وقت الصبح. هاي كلها أشياء مهمة على مود تشخص. تمام. فيقول لك إذا صارت sudden honest وياها فيفر وهاي السوالف وتصير أغلب شيء بالإيفنينج، فهاي معناتها فيروس. مرات ترتبط ويا الكولد سبتمز، وهاي غالبا ما تروح بسبعة أيام 10 أيام. تمام، بس مو أكثر من 14 يوم، مو أكثر من 14 يوم. تمام. A common misconcept is that cough
with mucopollulant symptoms is bacteria. يقول لك اكو فد شي غلط او مسكونسبت، يعني فد شي مثل ما نقول متعارف عليه هو غلط، انه اذا كانت اي سبتمز لونه بلورنت يعني مثل الابيض، هو العفو، قصدي مثل الاصفر او الاخضر، معناته بكتيريا. اوكي، مو اغلب الحالات هيجي يقول لك مو معناته انه هذا خلاص هذا بكتيريا انطي انتي بايوتيك، مو اغلب الحالات هيجي. تمام، فيقول لك لازم تعرف تشخص عدل. This is almost never the case and the people should not be routinely referred to the GP for cough associated with mucopollulant symptoms. واضح يا شباب؟ فمثل ما قلنا الميوكوبولورنت يكون ميوكويد، ابيض لونه او اخضر الى اخره، هيجي شلون، شوفوا هيجي لون هيجي لون هيجي لون، هاي الالوان. فيقول لك مو معناته انه هو بكتيريا، لا، وتودي قبل تسوي له ريفيرال، لا. تمام. فلازم تعرف الديوريشن، يقول لك لازم تعرف انه الديوريشن مالته. مثلا يجيك يقول لك اني صار لي اسبوعين اقحن، والقحه مالتي لونها كذا، هاي تتاكد 100% هو بكتيريا. تمام، بس مو معناته هو ذا غير لون يعني 100% هو بكتيريا، تفهمني؟ ممكن فيروس. فبس هو هاي المعلومه اللي حاكيها هنا أنا. اللي بعدها كاتب لك سبتم كلر ميوكويد، يكون كلير ولونه يعني ابيض مثل ما نقول شفاف. فمو على الاغلب، على الاغلب هو فيروس او حساسيه. بس يقول لك يلو جرين او براون، على الاغلب هو انفكشن، ممكن تعرض بكتيريا، بس مثل ما قلنا هو مو 100%. والميوكوبولورant symptom is generally caused by viral infections and it does not require autonomic referral. يعني تمام، مو يجيك هيك حالة قبل تودي للدكتور انه لا والله هذا ممكن بكتيريا، لا مو بكتيريا، ممكن نسبة فيروس موجودة. هيموبتسيس اللي هو قلنا اللون مال الدم يكون زنجاري، هذا يسمونه نيمونيا، او امراض موجودة يعني كسرطان او تيوبركلوسيس. بينك لونه وردي مثل ما قلنا left ventricle failure، فشل بالجانب الايسر من القلب. وسيركينوما اللي هي قلنا السرطان، يكون دارك ريد، كلش احمر. nature of symptoms يقول لك الطبيعة مال القحة او البلغم اللي عفوا، انها تكون اذا فروثي يعني مثل ما تقول رغوية، هيك رغوة تكون ثن، يعني شفافة، مو تكون مو ثيك، مو خشنة. فهاي ممكن بالجانب الايسر من القلب اكو مشاكل. تمام، هم حاكي لك اذا ثيك ميوكويد يلو الى اخره ممكن ازمه. الاونست مال كاف يقول لك اذا كانت مثلا تزداد الصبح، ممكن هذا عنده مشاكل بالابر ايرواي كاف سندروم، يعني ممكن عنده ازمه، ممكن عنده برونكايتس. اوكي، اذا يجيك يقول لك والله الصبح تزداد عندي، تسوي له ريفيرال قبل. اذا يجيك يقول لك بالليل تزداد عنده، يعني تحسس عنده، وهذا فايرال انفكشن. اوكي، اذا يجيك يقول لك والله الصبح ريفيرال، انتبهوا لي على هاي المعلومات اللي نعطيها. تمام، المدة مال القحة مثل ما قلنا المفروض ما تتخطى أقصى حد 3 أسابيع 4 أسابيع، أكو مصادر 3 أسابيع، أكو مصادر 4 أسابيع. على العموم احنا قلنا قسمنا القحة 3 أقسام، قلنا أكيوت كف اللي هي تقريبا 3 أسابيع، سب أكيوت 3 أسابيع، الستة صحيح، ال8 العفو، والكرونيك 8 وفوق. تمام، فهي هم تعتمد يقول لك على الديوريشن مالت القحة. إذا كانت أكثر من هذا المعدل، اوكي، مثلا يجيك يقح هو وعنده اعراض ثانية، مثلا فيفر، حرارة عالية، مثلا رشح، رينوريا، احتقان. تمام، وصار له اكثر من 3 اسابيع، تمام، معناته هذا secondary infection.
فهو هذا اللي دا يوضحه هنا. هنا هم يحكي لك على التكرر مال القحة. يعني إذا بالأدلت والقحة ما تتكررت هواية بين فترة وفترة، يعني يجيك يقول لك والله أني، يجيك المريض يقول لك أني أقح آه، بين أسبوعين وأسبوعين تجيني القحة، أقح والله أنا كل فلان شهر تجيني القحة، بين شهر يعطيك مدة إنه القحة ما تتكرر. هاي نسوي له ريفيرال. يعني ممكن عنده كرونيك برونكايتس بسبب التدخين، لازم نسأل انه انت تدخن لو لا، وانت تشتغل باماكن بيها دخان، على سبيل المثال معامل الى اخره. لازم اسأل انه ممكن متعرض لهالاشياء وصاير عنده ازمة او سي او بي دي الى اخره. فهذول ريفيرال، بس لازم نسأل هاي الاسئلة عمود نعرف. ممكن الأطفال هم بالبداية هم أكثر عرضة، أو هي بداية الأزمة وهي الأطفال. يعني اللي تصير بهم الأزمة أكثر شيء هم الأطفال. تمام، إنه يتشخصون بالبداية. فيقول لك لازم تسأل على العائلة. مثلا تجيك يعني يجيك واحد يقول لك والله ابني عمره سنة، يقح وعنده بالقوة يتنفس، تمام، وصار له كذا فترة، اوكي، وألمه بصدره الى اخره. فيعطيك عدة اعراض، يقول لك مثلا الصبح يقح، ويصير عنده ويزنج، يعني مثل الصفير، بالقحة مالته مثل الصفير الطفل يصير عنده. فهنا تسأل انت، طخ ببالك ازمة ربو، فتسأل على الهيستوري، يابا انتم بالعائلة احد عنده ربو كيت اوكي. اذا قالوا لك ايه تسوي له ريفيرال. فالايج مال البيشنت كذلك يلعب دور، اللي احنا قلنا الاطفال هم اغلب شيء معرضين للازمه والكروب. هسه راح نعرف بعدين الكروب شنو. الكروب هسه بعدين راح اشوفكم اياه. سبوكينج هيستوري مثل ما قلنا لازم نسال، ممكن لان التدخين هو يسبب من السي او بي دي وامراض الرئه كلها. فحكينا هنا الابر اير واي كاف سندروم، ممكن يصير عند البوست نيزل تريب، اللي هو مثل ما قلنا يبلع المخاط مالته، اوكي. بعدها شو اسمه also referred to as rhinosinusitis. يعني هذا ممكن يقول لك بسبب انه التهاب جيوب الانفيه. تمام. فيقول لك انه الابر airway cuff syndrome شلون نشخصها؟ يقول لك يا اما nasal discharge that flow behind the nose. يعني مثل ما قلنا انه المخاط يقدر يبلعه. Our patient يجيك should be asked whether they are swelling mucus. مثل ما قلنا نفس الحكي، انه لازم نسألهم انه انت المخاط مالتك تحس انه تبلعه تقدر لو شنو. هو مرات يجيك بيشنت للصيدليه يقول لك يابا انا احس المخاط انه دا بلع المخاط مالتي هيك. هاي الحاله يسمونها بوست نيزل درب، هو دا يحكي لك عليها هنا حرفيا. فيقول لك ايش يقول لك هنا notice that they are cleaning their throat more than usually as these features are commonly seen in patients with okay. يقول لك هاي الأعراض أغلب شيء احنا نشوفها بالناس اللي عندهم التهاب، يسمونه upper airway cough syndrome. فالcough caused by allergy are the often non-productive and the worse at night. يعني شلون احنا نعرفه انه هذا القحة جاية بسبب حساسية؟ مبينه انه يجيك يابا يقول لك والله اني قحتي ما بيها بلغم بس تجيني بالليل، قحه جافه بالليل، حساسيه مبينه، هاي ننطيها انتي هستامين. ويقول لك ممكن مرات تجي اعراض وياها على سبيل المثال سنيزنج، عطاس، نيزل تشارج، بلوكيج، احتقان، رينوريا الى اخره. تمام. بس يقول لك ممكن مرات يجي وياها فيفر الى اخره. فهسه احنا شنو اللي كسمري اللي حكيناه حاليا. حكينا حاليا عرفنا شنو الكف، قلنا هي وسيلة دفاعية، وقسمنا الكف لثلاثة. قلنا أكيوت اللي هي أقل من 3 أسابيع، سب أكيوت 3 ل8، وكرونيك أكثر من 8 أسابيع. الإيتيولوجي قلنا بسبب فيروس 90%، أو بكتيريا. أغلب الحالات يجينا فيروس. حكينا وبعدها قلنا ممكن يجي الكحة تجي ويا الأعراض مال الكومن كولد اللي هي فيفر، رشح إلى آخره.
وقلنا انه مو يجيني كيس مثل ما قلنا على سبيل المثال احنا مشخصيه بالميوكوبيلر سبتمس، اوكي، اللي هو هذا اللي شوفتكم اياه. هذا اللي يكون العفو البلغم مالته ثكر شوية، يعني خشن مناعم ويكون مور ستيك لزج. مو معناته لازم اوديه للجي بي. هنا دي احكي لك هاي الملاحظة هم نركز عليها. نركز على اسئلتنا للبيشنت، يعني مثلا يابا شنو لون السبتمز، مثل ما قلنا ابيض او يلو جرين براون. قلنا ممكن بكتيريا ميوكويد او وايت حساسية او فيروس. قلنا هيموبتسس اذا اللون كان مالته رستي يعني زنجاري. اذا كان لون فاتح بينك ممكن مشاكل بالقلب. اذا كان احمر غامق ممكن سرطان. الطبيعة مال البلغم اذا كانت فروثي رغوية ممكن هذه عنده مشاكل بالجانب الايسر من القلب. اذا كان ميوكويت يلو يعني بيضة على صفرة ممكن عنده ازمة. اوكي، الاونست مالتها صارت عندك الصبح بالليل حساسية، الصبح ممكن عندك مشاكل بالرئة. الديوريشن مالتك انت اذا اكثر من 3 اسابيع ممكن انت عندك سب اكيوت كاف. او اذا كانت وياها اعراض ممكن انت عندك سكندري انفكشن، فلازم نسوي لك ريفيرال او نعطيك انتي. هنا يحكي لك يقول لك التكرر مالت القحة ايش قد يابا القحة متكررة عندك. يقول لك والله انت تكرر عندي بين اسبوع واسبوع، بين شهر وشهر الى اخره. فلازم نسأل الايج. ليش الايج مهم؟ لان احنا قلنا الاطفال هم اكثر عرضة للازمة والكروب. اوكي، وكذلك السموكينج هيستوري، لان الدخان او التدخين يلعب دور مهم بهذه الامراض. قلنا الابر اير كف حكينا عليه. قلنا انه يصير عندهم بوست نيزل ريب، انه يجيك يقول لك يابا والله لا احس انه دابلع المخاط مالتي. هذه حكيناها. والقحة اللي تصير بالليل ممكن هذه الرجي، نعطي انتي هيستامين. خلصنا هذا الحكي، روح لهذا السلايد رقم 8. هنا حاكي لك مثل ما قلنا اللي هو هذه الابر ايرواي كاف سيندروم، اللي هي شنو اعراضها. قلنا ممكن يعني هي معروفة بالراينوساينوسايتس لاب جيوب أنفية. يقول لك والله أنا عندي التهاب جيوب أنفية وأحس إنه المخاط مالتي دابلعة وأحس حرارة شوية وكذا. نعطيه الحرارة بنادول يعني، نعطيه أنالجيسيك. وبنفس الوقت إذا عنده احتقان نعطيه ديكونجستد ونعطيه أنتي هيستامين. اوكي، حتى هو كاتب لي اياها. والنصحى نون فارمالوجيكال، نصحى انه يابا خذ لك شاور دافي الى اخره. acute bronchitis، يقول لك most cases is seen at يعني اكثر الكيسات اللي احنا نشوفها بالشتاء او الخريف هي تكون الاعراض مالها مشابهه للابر airway upper airway cough syndrome او upper respiratory tract infection. تمام. فانه بس ممكن ايش راح يواجه بعد اعراض اضافيه؟ يصير عنده ديسابنية، يعني بالقوة يتنفس. يعني هو مو اختناق بس هو بالقوة يتنفس. اوكي، او ويزنج اند ويزنج. يعني يجيك يقول لك والله انا عندي كيت اعراض مثلا صداع ورأسي يوجعني وقحة ورشح والى اخره، ويقول لك بالقوة تحس صعوبة بالتنفس ويصير عندي مثل الصفير. تمام. والقحة مثل ما قلنا لازم هي تعوفه 7 أيام 10 أيام، بس ممكن تستمر 3 أسابيع اللي يسمينها أكيوت كاف. تمام. هاي بالطبيعة تكون يعني فيروس. تمام. بس مرات ممكن تصير بكتيريا. هاي احنا نحلها نعطيها انتي بايوتيك. تمام. الحل مالتها انتي بايوتيك، يعني يجيك فصل خريف أو فصل الشتاء أو فصل يعني الخريف على الشتاء، أو هذا التحول بين الصيف والشتاء. يقول لك يابا والله انا احس مثل هيك اختنق واحس مثل الصفير عندي وكذا، صار لي كذا، صار لي 7 ايام 10 ايام. اعطيه انتي بايوتيك. واضح. انطيه انتي بايوتيك اذا كانت اكثر من مثلا 14 يوم كذا تصير عندك سكندري انفكشن. بس اذا كانت 7 ايام وما عنده هذه الاعراض، يعني يقول لك والله انا 7 ايام ما عندي ويزنج ولا ديسبنية، ما داعي انتي بايوتيك. without antibiotic treatment.
بس قلت لك هو حسب الكيس، تمام. انه اكثر من مثلا نقول اسبوعين، انتبه اللي راح اعيد، اكثر من اسبوعين حسب الكيس، اكثر من اسبوعين يسمونه secondary infection، وعنده هاي الاعراض تنطي انتبايتك. لا والله اقل، صار له 7 ايام، ما داعي تعطيه انتبايتك. اعيد، 7 ايام، اقل من 10 ايام يعني ما داعي، ممكن هو يتعالج وحده، ما داعي نعطيه انتبايتك، بتعطيه خافض حراره، تيستامين وهاي السوالف، وديكونجستد. بس اذا اكثر من اسبوعين 3 اسابيع هيك، لا والله اعطي انتبايتك. فهو حسب الكيس، ان انا اقول لك حسب الكيس يعني أنا. تمام. بس اذا الشخص يجيك سيستميكلي انفول، يعني هو انت تعبان كلش، ممكن امراض وتلقاه طايح بالفراش، فالافضل انه ريفيرال. اللايكلي كيسز مثل الكروب، اللي هو اللانجو تريكيا برونكايتس، اللي هو شنو، خلينا نشوفكم. هذا الكروب يصير عند الاطفال. اوكي، سمعتوا الاصوات هاي؟ الاصوات هي الكروب يسمونها، صوت مثل القحة، مثل صوت الحصان هيك يصير، ويصير عنده مثل ما نقول ألم بالقحة وإلى آخره. فايش يحكي لك هنا؟ أنا يقول لك symptoms are triggered by recent infection with para-influenza virus، يعني بسبب البارا انفلونزا فيروس. تقريبا 75% من الكيسات آه، يقول لك other viral pathogen include، يعني يقول لك سبب هو فيروس، يعني اما فيروس الانفلونزا او راينو فيروس، اوكي الى اخره. يقول لك it's affected infant aged between، يعني وين تلاحظها هذه؟ بالاطفال او الرضع من 3 اشهر الى 6 يعني الرضع من 3 اشهر الى الاطفال ال6 سنوات. and affected 2 الى 6% of children، وهي تأثر يعني نسبة 2 الى 6%. فيقول لك هي ممكن تتكرر، تتكرر بين السنة الأولى والسنة الثانية of age and occur more in boys، يعني تتكرر بين سنة وسنة، هي تصير عنده، اوكي، او بين مدة ومدة، وهي تكون بالاطفال، يعني البويز اكثر من الجيرلز، يعني تصير مثل ما نقول بالذكور اكثر من الاناث. واضحة؟ وهي وين شائعة؟ اكثر شيء شائعة بالخريف الشتاء العفو. فمن يجيك طفل تسمع هذا الصوت مالته وانت بفصل شتاء او خريف، هنا راح تسأل عدة اسئلة. يابا هاي صار لها قد؟ تمام. هل تكررت عند الحالة لو لا؟ تمام. يقولوا لك والله صار له كذا مدة وتكررت مرتين، صار له مثلا اسبوع وتكررت، صار له بين سنة وسنة تكرر، او يقول لك بين والله بين شهر وشهر الى اخره، فدي يعطيك مدة انه تكررت الحالة. فهذا كروب يسمونها، فلازم ريفيرال، احنا ما راح نعطيها اي علاج. Sometimes occur in the late evening and night. The cough can be severe. ممكن تصير اغلب شي بالليل. اوكي، اغلب شي تصير بالليل، و تكون كلش سيفير. تمام. يقول لك between coughing episode the child may breathless and struggle to breathe، يعني بصعوبة يتنفس، يجي بالقوة يتنفس. typically symptoms improve during the day and often recur again the following night. آه يقول لك ممكن هي تجي بس بالليل، وما تجي النهار كله، بس تجي بالليل، يعني تفهموني؟ بس بالليل وخلاص، يقعد الصبح ما بيشي، تجي هم بالليل ويجي هذا الصوت. تمام. بس هي ممكن تنحل ب 45 ساعة with the majority of children seeing symptoms resolved. يقول لك على الأغلبية تنحل ب 48 ساعة، يعني يومين. اوكي. warm moist air as a treatment for
crop has been used. يقول لك تقريبا آه، اكو ناس يستخدمون المويست الهواء الرطب كعلاج لهذا الكروب، أو this is either done by moving the child. يعني ودوه مثل ما نقول الحمام. هذا الحمام مثل البخار، حمام بخاري. اوكي. ف certain lines is not evidence اوكي، بس ما لقوا مثل ما نقول evidence، او ما لقوا فالدليل على انه هذا يساعد هذول المرضى اللي عندهم crop meningitis is basic assessment of severity. Parents should be advised the child substances belong or they exhibit. يقول لك هنا اذا اجاك طفل وقالت لك الامايه على سبيل المثال انه والله صار له 3 ايام، هنا تسوي له ريفيرال. اوكي، اذا قالت لك 3 ايام على سبيل المثال، يعني هو قلنا 48 ساعه وينحل الموضوع. بس اذا اكثر وصارت بي اعراض جانب اعراض ثانيه مثلا السترويدر او الدسترس، يعني القحة تصير هواية قحة، تمام، فهذا نسوي له ريفيرال. تمام. standard treatment for those children with Stedler would be oral or intramuscular dexamethasone or nepalizine budesonide. يقول لك chronic obstructive pulmonary disease اللي هو COPD. تمام. هذا COPD هسه احنا عندنا تريكيا، عندنا برونكاي وبرونكياس، عندنا الفيلاي. اوكي، هي منين متكونه؟ تريكيا، برونكيا، برونكاي، برونكياس، الفيلاي. هذه الالفيولاي والبرونكياس، البرونكاي شو يصير بيه؟ المخاط يتجمع هنا. هي السي او بي دي شنو؟ السي او بي دي هي جايه بالتدخين، وهي الكومبليكيشن مال الازمه، يعني هي مضاعفات الربو. الناس اللي يدخنون يدخنون صار لهم 20 سنه هيك شيء، يصير ممكن عندهم ربو، هذا الربو يتطور يصير سي او بي دي كرونيك اوبستراكتيف بولمونري ديزيز. فشو يصير عندهم؟ يصير عندهم مثل المخاط هنا بالميوكس، وين؟ بالبرونكيال تيوبولز، تمام. فيصير عنده قحة بها بلغم، واضحة؟ تمام. وش يصير عنده؟ يصير عنده بالالفيولاي يصير عنده انفيزيما، يسمونها حالة يسمونها انفيزيما. شنو الانفيزيما؟ هاي انفيزيما انه هذه الالفيولاي هيك مثل اللي يتكسر، يصير له بريك داون. اوكي، ويصير هيجي بريك داون يصير له، واضح؟ هيجي حالة شوفوها سي او بي دي، هذه الرئة ما بيها شي، شوف هاي صاير بيها. فهذا القصد، انه لازم تفهمون شنو السبب، شنو اللي يصير بالضبط. فيقول لك الكرونيك برونكايتس انه يجيك ويا انفيزيما، شلون تشخصه او شلون يتشخص بالدستركشن اوف لانج تيشو، الانسجه الرئويه تتكسر، هو يكون كرونيك، تمام. او اكيد السي او بي دي هذول ريفيرال، تمام، هذول ريفيرال هم، والازمه هذول اكيد يعطوهم علاجات تكون لونج، لونج بيتا 2 اجونست، تمام. عندنا النيمونيا. النيمونيا شنو قصتها؟ هاي النيمونيا الاير 6 هذه مثل ما نقول المساحات الرئوية، هاي ما بيها شيء، بس هناك تشوفها بالعتهم نيمونيا تلقاها مملوءة بسوائل. اوكي، هذه مثل ما نقول الحويصلات الرئوية مملوءة بسوائل تصير، واضح؟ شنو الأعراض؟ مثل ما يقول يجيك للصيدلية يقول لك يابا والله أني عندي قحة باعوا بنسبة 90% عندهم نمونيا تجيهم قحة بها بلغم، فوتكف يقول لك والله عندي تشيست بين، ألم بالصدر. يابا الألم بالصدر مالتك يزداد بالقحة؟ هيك تسأله الألم بالصدر مالتك يزداد من تقح أو من تتنفس؟ يقول لك إيه يزداد. بعد شو يصير عندك؟ والله أحس بعطاس وحرارة وأتعرق أنا بالليل هواية وقشعرير وعياء وإلى آخره. هذا ريفيرال ممكن عنده نيمونيا، واضح؟ أعيد، النيمونيا إيش بيها؟ يجيك عنده قحة، وعلى الأغلب هي قحة بها بلغم، تشيست بين، لازم نسأل ألم بالصدر يابا
شنو قصته؟ يزداد من التقح او يزداد من يصير عندك ويزنج وعطاس، العفو سنيزنج، او من تتنفس. اذا قال لك ايه وحكى لك هاي الاعراض السبتمز اللي ذكرتها معناتها نيمونيا، لازم ريفيرال. الازمه، هذه الازمه شنو قصتها؟ الازمه التحسس اللي يصير بالجسم. مثلا اجتني عاصفه ترابيه، اوكي، بس هاي مو مره ولا مرتين ولا ثلاثه، هواي هاي أقصد. جت عاصفه ترابيه، فمن المعلوم انه احنا من يجي هاي ذرات التراب تدخل للمجرى التنفسي، الجسم راح يعتبره كائن غريب، فايش راح يفرز؟ انفلاماتوري ميدياتر اللي هو الهستامين وجماعته، ليكوتراين بروستاغلاندين. فمثل ما نقول تنفرز هنا هذه هواية، فتسبب ضيق، بالمجاري التنفسية، اوكي، الاير واي، تسبب ضيق به، ضيق بالتنفس، فتشوفه يقح. هاي ايش وقت تصير الحالة؟ الناس اللي يتعرضون دائما للدخان، الناس اللي يتعرضون دائما للملوثات، الناس اللي دائما يتعرضون للالتهابات بالمجرى التنفسي، واضح؟ فهي هاي الأزمة، وهذا اختصار للأزمة. تمام. medical induced cough or wheeze. A number of medication may be cause. يقول لك اكو بعض الأدوية ممكن تسبب لك bronchoconstrictions اللي هي angiotensin converting enzyme اللي هي ACE inhibitors، اللي هي مثل يا هي الكابتوبريل، الإنابريل. اوكي، الكابتوبريل، الإنابريل، هذول أدوية تقريبا نسبة 16% من اللي ياخذوا راح يصير عندهم كف. فمن يجيك يقول لك عندي قحة لازم تسأله، خاصة إذا كبر بالعمر وعنده ضغط، يابا إنه أنت تاخذ أدوية مال الضغط؟ يقول لك إيه. شنو هاي الأدوية؟ يقول لك والله هذا كاتابريل، ما أدري شو اسمه كابتوبريل اسمه، أوكي، وإنابريل. هذول بنسبة 16% ممكن يسببون قحة. فشو تنصحه؟ نصحه يابا يروح للدكتور مالته عمود يبدل له علاج، لأن أنت مو من صلاحيتك تبدله العلاج وتعطيه غير علاج. تمام، اوكي. الكاف causes after withdraw يعني يقول لك انه تروح القحة من يعوف هذه الادوية. تمام. يقول لك كذلك ادوية الناسات، الادوية اللي مثل ما نقول المسؤولة عن المسكنات، يعني المسكنات بصورة عامة، المسكنات بصورة عامة. خلي اشوفكم الدرجات. أه مثل الابروفين، النابروكسين، اوكي، دايلوفينيك صوديوم اللي هي الفولتارين، اوكي، مثل سيليكوبس، اوكي. هذول يسمونهم الناسد. هذول مثل ما نقول مسكنات للآلام، اوكي، هذول مسكنات آلام. فهذول مسكنات الآلام على الأغلب يسببون قح، اوكي، وكذلك البيتا بلوكر. فأنت لازم تسأل المريض شنو ياخذ أدوية من يجيك يقول لك عندي قح. very likely cases قلنا heart failure، bronchitis، tuberculosis إلى آخره. وهذول اللي عندهم gastrophageal reflux disease، قلت لكم هذول اللي عنده حرقة بالمعدة ويصعد شو اسمه الحامض، فبالتالي يصير عنده تهيج ويكح. هذول unlikely طبعا. ايش كاتب لك؟ not usually presents with cough but patient with this condition may be cough when recomplaints lying. يقول لك مثلا هذا تصير عنده قحة من يريد يتمدد، اوكي، لان السائل الحامض يرجع على الاسوفيجس. اوكي. حاكي لك the patient may show symptoms of reflux or عندهم يعني heartburn، حرقة بالمعدة. حاكي لي هنا طبعا triggers point indicate the of referral. شلون انت راح تودي هذا اللي يجيك عنده قحة توديه للريفيرال؟ لا، كان عنده chest pain، اوكي. قلت لكم من عنده chest pain ممكن عنده نيومونيا، ممكن عنده
ممكن عنده COPD. واضح. آه، فهذول كلهم ريفيرال، موبتسز اللي يقح بيدام. اوكي، اللي عنده شورتنس اوف بريث، والله مختنق، يقول لك مختنق ميت. او القاحة مالته اكثر من 3 اسابيع، لازم يروح لريفيرال. الناس الكبار بالعمر عندهم امراض مزمنة، ريفيرال. يعني امراض مزمنة والقاحة مالتهم مستمرة اكثر من 3 اسابيع. تمام. والاطفال اللي قاحتهم مو طبيعية مثل الكروب. حكينا لكم هنا، احكي لكم هنا على الادوية. انه كأدوية للدراي كاف احنا ايش قلنا؟ آه، ديكستروميثورفان. شوفكم اياها الادوية. هذا ديكستروميثورفان او الكودايين كدراي كاف، هو امن شي تقريبا للحامل واهل الضغط. تمام. بس من نعطيه الناس اللي عندهم ربو وامراض الكبد واصغر من 6 سنوات للاطفال. هذا الدراي كاف. فوش كاتب لك بعد؟ كاتب لك جوفنزين. الجوفنزين ما يصير نعطيه الأصغر من 6 سنوات. وهذا كمقشع اللي هو هذا الجوفنزين، أو ننطيه سلفودين. سلفودين بس احنا آمن للحامل وأهل الضغط، بس بشرط ما ننطي اللي عندهم قرحة بالمعدة. إذا جاك وقال لك عنده قرحة بالمعدة طيب بروسبان. تمام. كاف سبرسنت هاي احنا حكينا الكوداين بالموكودين دكستراميثورفان. هاي يحكي لك الانتي هيستامين دايفينيلهيدرامين. اوكي، هذا الدايفينيلهيدرامين احنا ايش قلنا؟ امن شي كلوروفينورامين للحامل. حاكي لك بس عليهم هنا. ديوميليكنت اللي هو ديوميليكنت، مثل الوينكسر. هذا هذا مثل الوينكسر، او مثل ثواني، اكو شراب بالعسل يسمونه. هذا هذا مثل الوينكسر. الوينكسر او الهوني، هذا العسل. هذا شنو قصتهم هذول؟ مثل المرطبات، يجيك مثلا للصيدلية مريض يقول لك والله اني الحنجرة مالتي متجرحة، احسها متجرحة، تنطي هذا ويا شراب على مود يرطب المنطقة. فيقول لك the choice of treatment depends on the type of cough. انت من تريد تنطي علاج لازم تعتمد على نوع القح. هاي حكينا عليها انه بالموكودين نون برودكتيف الى اخره، بس لازم تنتبه انه هذا بالموكودين كودايين هذول يشتغلون على مراكز السعال، فلازم نعطيهم بحذر لان اللي ياخذون المخدرات ياخذوهم. هاي حكيت لكم عليها. ديوميلسنت اللي هو مثل الهوني، هذا العسل. طبعا هو يقول لك the children certain non-active ingredient. يقول لك smooth the throat، يرطب لك الحنجرة، وكلش مفيد للبريجننت والchildren. سبكترات مقشعات الجوفنزين، الأمونيوم سولتس، وهذا الأبيكاك هذا منقرض لأن بي هواي سايد افكت. يقول لك الجريدينت القديمة مثل الأمونيوم سولت والأبيكاك هذول منتهين لأن يسببون لك فوميتنج وإلى آخره، سايد افكت كلش قوي والروتيشن. جوفنزين حاكي لك عليه. و جوفنزين يقول لك هو little or no better than placebo. انتبه لي، هو اوكي، هو يشتغل كمقشع، آه بس هو مو احسن من البلاسيبو. بلاسيبو هو مصطلح يطلق على الادوية اللي تشتغل نفسيا. يعني انا اجي اعطيك دواء لونه مثلا احمر وطعمه طيب، واقول لك هذا يعالج لك القحة الجافة او القحة الرطبة، تعدى قحة رطبة، بس انت عقلك راح يستسلم انه هذا راح يعالجك، فهذا يسمونه بلاسيبو. فخاف يجيكم هذا المصطلح بلاسيبو. المهم الجرعة مالته 12 سنة وأكثر 200 ملي جرام، يعني الأدلت والأطفال الأكثر من 12 سنة. أما الأصغر أه نقدر نعطيهم 100 ملي جرام 4 مرات باليوم. كوف سبرسنت هذا الانتي تيوسف اللي هو ايش قلنا احنا؟ الانتي تيوسف اللي هو الدكستروميثورفان كودايين بالميكودين. هذول الكودايين يقول لك يابا انطي ايش قد 5 ملي لتر.
يعني لل 18، الأطفال ال 18 أو أكثر. تمام. بالمكودين تطش قد 5 ل10. كذلك. 4 مرات أو 3 مرات باليوم. ديكستروميثورفان تنطي 10 للأدلت. مبدئيا انت هاي الشرابات، اذا جاك طفل اصغر من 6 سنوات تنطي تنطي العفو 3. اكثر من 6 سنوات لل10 تنطي 5. من ال10 وفوق نقدر ننطي 10 سنوات وفوق ننطي 10 مليليتر. مثلا نقول سنتين ممكن العفو 3 سنوات ممكن ننطي 3 مليليتر، او 2 ونص، هيك شي 2. يعني هاي هيك اشياء تعتمد على الوزن، بس هاي تقديرية. اوكي. انت هستامين، قلنا الجيل الأول الجيل الثاني اكو يسبب سيداتيف، اكو يسبب نعاس يعني سيتاتينج، مثل من السيتاتينج اللي هو هذا اللي حكينا عليها، مثل الكلوروفينورامين اللي هو الهستادين بلف، والبرياكتين اللي هو هذا الفاتح شهية سايبروهبتادين، والكيتوتيفين الاسمافورت، والدايفينيلهايدرامين الالارمين. هاي ديمنسيلنت اللي حكيت لكم عليها، الهاني مثل العسل والى اخره. يعني يعتبر مثل ما نقول سوفتنينج يسوي للحنجرة. ام كومبينيشن، اكو ادوية يسوي لها كومبينيشن مثل الكونتستال. هذا السمري حكينا عليه. انتي تيوسف. انتي تيوسف ايش بيه نعطي الناس اللي عندهم نون بروتكتيف كاف، وننصح الناس انه يشربون سوائل هواية. تمام، لان هاي الاعراض هي راح تروح وحدها. واضح يا شباب؟ ويقول لك الدكستروميثورفان with the first line therapy، والبيلموكودين second line. بس هذه المحاضرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.